تم إنتاج هذا المحتوى في استوديوهات ويدو كونتنت. تشوهات هذه السمعة ديال ال broker مع المتداولين المغاربه، شنو تقييمك لهذه المسالة هذه؟ هاد les brokers فايش الربح ديالهم؟ الربح ديالهم في الخسارة ديال الناس، bien sûr. هادوك les brokers scam تيعطيوك فلوس باش تتمول ديك الحياه، باش انت تبارطاجيها في ستوريات وتبين الناس انا درت، انا فعلت. ما عندوش parcours académique، ياك؟ وعنده دوك الفلوس، الاموال الطائلة اللي تيوهم بهم الناس. هذاك الشيء ما جايش من ال trading. كاع هذوك اللي في انستغرام تيبينوا ديك الحياة الرفاهية تيقول لك انا في 3 سنين درت، انا في عامين درت، دخل عندي groupe تيليجرام، copier les signals ديالي راه وديروا وتفعلوا في حالي. كتبيع واحد الوهم. المعطيات اللي ذكرتي قبل، فين كتقلب عليهم بالضبط؟ شنو هما المصادر او ال sources اللي كتقلب عليهم باش ان خاص تكون قاري على ال domaine. ملي تنقول قاري، ما تنقولش قاري في يوتيوب ولا نتبع شي cours. كي كتجيك هذه المسالة ديال ال broker؟ واش فعلا les brokers كيعاونوا ال traders انهم يوصلوا للمشتقات ديال الذهب ولا لا؟ والموسم الخامس من برنامج طويل توكس، رحله وعي مع كل ضيف، وضيف هذه الحلقة رضا محفوظي. سي رضا، مرحبا بك. الله يبارك فيك. شكرا جزيلا على قبول الدعوه. شكرا، شكرا بزاف. جيتينا من لندن، من لندن. مرحبا. عاصمة المملكة المتحدة، ويعني الناس اللي كيتبعوك في les réseaux sociaux كيعرفوك بانك متخصص في الاسواق المالية، وبالضبط يعني في التداول بالذهب ولا في ال gold. Exactement. كبداية باش حتى الناس يتعرفوا عليك، حيت كاين اللي غادي يقدر ما يعرفكش، رضا محفوظي، امتى بديتي في المجال ديال التداول بشكل عام؟ بديت التداول exactement في الاخر ديال 2017، البداية ديال 2018، du coup 7 سنين دابا. 7 سنين. وعلاش اختاريتي بالضبط انك كتداول بالذهب؟ على ود ال volume وال volatilité اللي كاينه في ال marché. ولا ود الفلوس؟ ضروري، داكشي علاش كنت واش هاد السوق هذا ديال الذهب فيه الفلوس اكثر من الاسواق الاخرى مثلا؟ هو بحال ديال ماشي فيه الفلوس، mais c'est plus مثلا الا حطيتي شي trade، la durée ديال ديك trade كتاخد واحد la durée اللي قصيرة على les marchés الاخرين، حيتاش كاين volatilité بزاف في ال marché. و mais كندوي على ال volatilité راه كندوي على تقدر تخسر فلوسك بالزربه، كو تقدر تربح فلوس بالزربه. هو كيكون stable par rapport ما كيكونش stable بزاف. خصنا نعرفو que الذهب عنده relation نيشان مع الدولار، du coup اي حاجة متعلقه بالدولار امريكان كتحرك ال marché ديال الذهب. عندنا news géopolitique، العوامل الجيوبوليتيكيه، حرب، ودابا عاد ولاو الذهب ولا كيدار ب les rumeurs دابا، يعني ولات غير الهضرة ولات كتاثر. يعني تصريح واحد مثلا يقدر ياثر في السوق ديال الذهب بشكل مباشر. Exactement، بشكل مباشر. وعاد عندنا les manipulations اللي كيديروا لنا les hedge funds الكبار. بحالاش؟ ما فهمتش. Les banques centrales. البنوك المركزيه. البنوك المركزيه، وعندنا les manipulations كيديرهم ال hedge funds الكبار. كان يعني مثلا الا كلشي كان داير البيع، هما كيمشيو كيشريو واحد ال quantité اللي كبيرة باش كيضربوا الفلوس ديال الناس، وعاد كيرجعوا le prix فين خاصو يمشي. هادوك كيتسموا بالحيتان، كنقولوا لهم. Exact. الحيتان. البلو. كيكونوا في الابناك المركزية الكبيره، ماشي البنك عادي ولا. Exactement، هادوك كيتسموا ال traders les institutionnels. حنايا مثلا المتداولين في السوق ديال الذهب كنتسماو حنايا غير retail traders. حنا هما دوك الصغار وهما هما دوك الكبار. علاش؟ حيتاش كيحركوا، كيتداولوا كيحركوا السوق بفلوس اللي كبار بزاف على حنايا. يعني واخا يكونوا عندك معطيات صحيحه انت مثلا، كما سميتيها دابا انتم الصغار، الا كان عندكم معطيات صحيحه، ولكن يقدر من هذوك الحيتان يدير غير يبيع شي حاجة ولا يشريها، ياثر على السوق كامل. Exact. واخا يكونوا دوك المعطيات اللي قبل اللي ذكرتي ديال ال géopolitique et cetera. Exactement، هادوك كيتحكموا بزاف. هو شتي حتى الا كان عندنا géopolitique وخاص الذهب يهبط مثلا ولا يطلع، تيهبطوه هما الاول، حيت كلشي كيمشي كيشري. مثلا الا وقع خبر ديال اتخرج شي حرب، كلشي غادي يمشي يشري. علاش؟ حيت الذهب كيتعتبر واحد ال asset اللي ملاذ امن. ملاذ امن، exactement. Du coup كلشي كيمشي كيشري. اش كيديروا دوك الحيتان؟ تيبيعوا غير في واحد الظرف قصير، و après quelques heures كيعاودوا يطلعوا ال marché. علاش كيبيعوا؟ باش ياخذوا فلوس ديال هذوك كاملين اللي شراو، وكاع دوك les traders كيتليكيداو. D'accord. المعطيات اللي ذكرتي قبل، فين كتقلب عليهم بالضبط؟ شنو هما المصادر او ال sources اللي كتقلب عليهم باش تشوف هذوك المعطيات اللي غادي يعاونوك مثلا تاخذ داك القرار الاولي ديال ال trade ديالك مثلا في الذهب بالضبط؟ اول حاجة اللي كنشوفها انايا ان خاص تكون قاري على ال domaine. ملي تنقول قاري، ما تنقولش قاري في يوتيوب ولا متبع شي course، تنقول parcours académique. خاصك تكون ديما مابديتي، ديما كل نهار فهمتيني كتشوف شنو طاري باش كتاخذ واحد النظرة وكتقارنها مع مثلا طرا هذا الخبر هاد المرة هذه، شنو كان وقع في سوق الذهب مثلا في les années précédentes ولا les mois précédents، باش كتشوف واش هذاك التاثير مثلا غادي يقدر ياثر ولا ما يقدرش ياثر، ولا تقدر ما تكون عنده حتى شي علاقه. الازمة دابا اللي طرات في الشرق الاوسط، في اسرائيل، فلسطين، اللي وقع في سوريا، في لبنان، اثرت نوعا ما على السوق اثرت ديال الذهب. بزاف. لو كاين عاودينا تجربتك نتايا، كيفاش اثرت عليك مثلا؟ شتي دابا اخي les اسامه، trades اللي درتي. شتي دابا اخي اسامه، عندك في 2024، من ديسمبر 2023 exactement، الذهب بدا كيدير لنا all time high جديد من مورا all time high جديد، all time high جديد، يعني كيوصل لواحد ال niveau اللي ما عمره وصل ليه قبل. يعني الثمن ديال الذهب ولا كيدير واحد ارتفاع من مورا ارتفاع. كيتزاد اليوم ويتزاد غدا ويتزاد غدا. Exactement. شحال هادي الذهب كان كيطلع وتيعاود يهبط لبلاصتو، يعاود يطلع ويعاود يهبط لبلاصتو، بقى فهمتيني تيبقى في واحد le prix fixe، plus ou moins fixe. هذا كيبقى يطلع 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 يطلع. بقى كيطلع يطلع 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 توصل كل ساعة تيدير لنا all time high جديد اللي هو ارتفاع جديد واحد من مورا الاخر. وهذا الشيء راجع لعوامل عده، كاين بزاف د العوامل، منهم هادشي ديال اللي طرا في الشرق الاوسط، دار واحد الحركة في ال marché. الشكوك. ولا كيدير الشكوك بزاف في ال marché، وكلشي كيمشي لهذاك الملاذ الامن باش كيخبي فلوسه. D'accord. البنوك المركزيه، البنك المركزي بشكل عام، كنعرفوا انه كيكون عنده واحد الاحتياطي ديال الذهب وكيكون عنده سندات الى غير ذلك. واش كيأثر بشكل مباشر حتى هو على السوق ديال الذهب؟ عندنا في ال marché هذه كتسمى quantitative method، واحد ال module ب l'anglais في la finance نيت. عندنا واحد الحاجة كتسمى ال hedgers وعندنا واحد الحاجة كتسمى speculators. ال hedgers هما اللي عندهم هذاك الذهب حقيقي، يعني كيتداولوا فيه وكيتباع وكيتشرى حقيقي، يعني فهمتيني ملموس. وعندنا speculators اللي هما marché boursier، اللي هما ما عندهمش داك المال الحقيقي، ولكن بقوة la demande عليه كثيرة كيتحكموا في السعر اما بالطلوع ولا بالهبوط. وهما كيأثروا على هذوك ال hedgers، كيأثروا على هذوك اللي عندهم الملاذ الحقيقي اللي هو الذهب. Du coup هاد البنوك المركزية ملي كيمشيو كيشريو مثلا واحد الكمية كبيرة وديك الكمية ديال الذهب حقيقي ما متوفراش، اش كيطلع؟ كيطلع الثمن حيت la demande طالعه. بحال مثلا الحولي عندنا في المغرب، ملي ما تيكونش الحولي راه الثمن طالع. الثمن طالع. ولكن ملي تيكون بزاف تيبقى الثمن هو هذاك. العرض والطلب. العرض والطلب. العرض والطلب. Exactement. راه نفس الحاجة بالنسبة للبنوك المركزية ولا. D'accord. واحد المسألة واحدة أخرى بخصوص التداول بالذهب، استضفت مجموعة من الناس المتخصصين في هذا المجال، والأغلبية أكدوا على أنه كاين ما يسمى بالأصول والمشتقات في هذا المجال هذا. ما عرفتهمش أنا بالمصطلح التقني، ولكن فهموا باللغة العربية أنه الأغلبية ديال المتداولين ما كيتداولوش الذهب الحقيقي، وإنما يتداولون المشتق أو المشتقات من الذهب. وباش تداول المشتق لابد يكون وسيط بينك انت وبين المشتق اللي هو ما يسمى بال broker. كي كتجيك هذه المسالة ديال ال broker؟ واش فعلا les brokers كيعاونوا ال traders انهم يوصلوا للمشتقات ديال الذهب ولا لا؟ واخا، انا نشرح لك. حنايا كنتسماو des traders ديال retail ولا des traders individuels، OK؟ ما عندناش الحق نمشيو نتداولوا النيشان في ال marché الكبير، ما عندناش الحق، ما عندناش دوك les fonds اللي كيسمحوا لينا. خاص يكون عندك واحد ال budget كبير، واحد راس مال كبير. Exactement، باش تداول في ال marché نيشان، تبيع وتشري فيه. Du coup كيجي هذاك الدور ديال ال broker اللي تيكون الوسيط بينك نتايا وبين ال marché، يعني تيشد ال trade ديالك، هو وسيط تيدوزها، اما trade بالربح ولا trade بالخساره. مؤخرا بقينا كنسمعوا في les réseaux sociaux، surtout في انستغرام. بحال ديك المسالة ديال صافي راه تكشفات الحقيقة ديال الناس اللي كيديروا التداول في مواقع التواصل الاجتماعي، ولقاو انه يعني كيكون كيتواصل معاهم مثلا ال broker، كيقول ليه نعطيك واحد ال lien ديال l'affiliation، خاصك انت تدخل ليا الناس ويتداولوا عندي في ال broker، وكل واحد دخل وتداول عندي راه غتاخذ فيه pourcentage. وهكاك علاش الاغلبية ديال الناس اللي كيديروا، المغاربة اللي كيديروا التداول، كيبداو كيكريو واحد ال réseaux sociaux عندهم، يعني واحد ال page انستغرام وكذا وهادي، وكيروج يعني الحوايج اللي يقدروا مثلا يديروا واحد l'attention للناس اللي باغيين مثلا يديروا الفلوس et cetera. ومن بعد كيجرهم، كيقول لهم اجوا مثلا دخلوا عندي ال groupe تيليجرام، ولا دخلوا مثلا لهاد ال lien هذا وتسجلوا في هذا ال broker وحطوا، وانا نبقى نعطيكم les trades وتبقاو تخدموا بهم et cetera et cetera et cetera. وبالتالي تشوهات هاد السمعة ديال ال broker مع المتداولين المغاربه. شنو تقييمك لهذه المسالة هذه؟ OK، اول حاجة اللي خاصنا نعرفوا وخاص يعرفوا المشاهدين، c'est que trading ça n'existe pas، راه ماشي هي اللي دار هادي واحد 15 عام ولا 20 عام، راه on parle des siècles des siècles. راه اول بورصة في ميريكان، في نيويورك Exchange، راه في 1792، بورصة ديال لندن 1802، واول bourse في العالم ديال امستردام راه هي 1600. يعني راه كندوي على واحد ال domaine اللي قديم، وهاد ال domaine هذا باش تمشي تولي متداول ولا trader خاصك normalement خاصك un parcours académique. هادي طرقنا لهاد المساله. parcours académique بالضبط شنو اللي خاصك تقرا؟ trading عنده علاقة ب la finance. شنو هما les modules، يعني بلا نسميهم بال تقدر تقرا financial analysis ولا consultant financier، اي حاجة متعلقه ب la finance du marché راه عندها علاقة بال trading، حيت كتقرا على stocks، كتقرا على العملات، كتقرا على بزاف د الحوايج. تنقول لك العملات يعني مثلا الدولار، اورو، فهمتيني؟ هادشي الواحد الا بغى يقرا على هاد ال domaine خصو يقرا normalement finance. بالنسبة للقضية ديال ال broker، كيف ما قلت لك قبيلات، حنا راه ما عندناش حق اننا نتريديو autant que retail traders، des traders individuels، ما عندناش حق نمشيو نتريديو نيشان في la bourse mondiale. Du coup كندوزو في الوساطة ديال هاد les brokers. هاد les brokers فايش الربح ديالهم؟ الربح ديالهم في الخسارة ديال الناس bien sûr، وفي ايش trade من عندك وغيعطيها لل marché boursier، عنده ديك la commission. Donc حتى ال broker غادي ياخذ la commission. ال broker تياخذ la commission ديالو، OK. انت ملي كتمشي عنده وكتقول ليه السلام عليكم، انا راه influenceur مثلا في انستغرام، عندي X nombre d'abonnés، غندخل لك X nombre ديال الناس لل broker ديالك ولكن تعطيني commission. broker مزيانه ليه، حيتاش عارف que 95% ديال هذوك الناس اللي غادي يدخل اول حاجة غادي يخسروا فلوسهم، يعني غادي يدوزو نيشان الفلوس ديالو، غادي يدوزو نيشان الفلوس ديال الناس اللي خسروا، غادي يدوزو نيشان لل broker، وعنده commission ديالو. شتي اللي تيعطيك commission حتى نتايا، تيقسم معاك شوية الربح. D'accord. شفنا واحد، فاش جبتي هاد المسالة هادي، شفنا واحد، بلا ما نجبدو السمية ديالو، كاين في les réseaux sociaux، ومن بعد يعني حتى هو قشعوه، قال لك انا ال broker حتى هو اللي يتكلف ليه بهذوك، يعني مثلا كيجي كيصور فيديو راه كاين في هاد البلاصة الفلانية، راه راكب الطوموبيل الفلانية الفلانية وكذا، حتى ال broker حتى هو كيعاون هاد المسالة ديال هو اللي كيجيب لك الطوموبيل وكيخليك تمشي لدبي وكيخلص عليك الطيارة وكلشي، باش بحال قلتي تصور دوك الفيديوهات وتطمع الناس باش حتى هما زعما يوصلوا بحالك، فهمتي؟ ومن بعد تقول لهم ودي ها الطريقة كيفاش درت الفلوس، وها الطريقة اللي خلاتني انني نركب هذا النوع ديال الطوموبيل et cetera، هو انك خصك تدخل هذا ال lien هذا اللي كيكون على ما اعتقد affiliation من عند ال broker. Oui, exactement. Alors حيت ما يمكنش واحد عنده 20 عام، 21 عام، يدير ديك الثورة كاملة، ديك الثروه كاملة في مده ديال 20 سنه، راه ما يمكنش زعما باش نكونوا واضحين. وعاد مثلا كتلقاه بدا ال trading واحد العامين ولا 3 سنين. تماما، كتلقى بادي عامين 3 سنين شوية دار هذا، donc حيت السوق كامل متقلب، ما كيمشيش ديما. راه كتربح اليوم ال marché، غدا كتعطيه عاوتاني. ولكن في le long terme خاص تبقى profitable. شنو بان لك في هذا؟ OK, alors بالنسبة les brokers، عندنا des brokers اللي اول حاجة بحال قلتي scam شويه. وكان عندنا des brokers اللي vraiment des brokers حقيقيين avec des régulations. حنا بالنسبة للمغاربه، حنا ما كنتسوقوش هذوك les régulations، حيت اصلا ما عندنا ما نصوروا منهم، okay؟ Les brokers avec de grandes régulations ما غاديش يجي اصلا يعطيك واحد الحياة اللي fake. هادوك les brokers scam تيعطيوك فلوس باش انت تمول ديك الحياه، باش انت تبارطاجيها في ستوريات وتبين الناس انا درت، انا فعلت. وهذا الشيء عنده تاثير خايب اول حاجة les jeunes، حيتاش شوف، خصنا نعرفوا واحد الحاجه. نعطيك مثال: بغيتي تكون architecte، راه كنتي كتقرا 5 سنين. بغيتي تكون ingénieur، كنتي كتقرا 5 سنين. طبيب كذلك. Trader حتى هي كذلك، راه كتمشي كتقرا واحد ال parcours académique كيف ما قلت لك. ما يمكنش انك نتايا كتلقاه ما عندوش parcours académique، ياك؟ وعنده دوك الفلوس، الاموال الطائلة اللي تيوهم بهم الناس. هذاك الشيء ما جايش من ال trading. داك الشيء جاي واحد حاجة كتسمى marketing ديال ال trading. كيربحوا من l'affiliation. ما يمكنش تربح من ال marché boursier، من trading نيشان، حيتاش خاصك تكون على دراية وخاص يكون عندك des diplômes. Par exemple انا راه انا دابا trader مده 7 سنين وباقي تنقرا الماستر في la finance، ودابا حاليا تنوجد ال programme، واحد ال programme CFA programme، Chartered Financial Analyst programme. Déjà دوزت فيها la phase 1، باقي لي la phase 2 et la phase 3. علاش؟ باش نولي portfolio manager، نولي ندير private wealth حتى هي. يعني دايز من واحد ال parcours académique باش نوصل لواحد le niveau. ماشي حبست ال trading مثلا في عامين الاولى ديالي وليت ندير انايا انستغرام وداكشي. السمعة ديال ال trading في المغرب تشوهات. تشوهات. انا وليت كنحشم نقول انا trader. كتقول بنادم trader، تي بحال قلتي كيشوفك بشوفه نصاب، حيت déjà فهمتيني، déjà جاو des personnes صافي خسروا السمعه. عرفتي فحال قلتي لي دابا واش طبيب يقدر يولي طبيب في انستغرام، influenceur، بلا parcours académique؟ لا، صعيب. ما يمكنش. وراه فحال هكا ال trading، راه خاصك un parcours académique. راه ما كاين داكشي ما كيجيش ب l'expérience، راه خاص تكون le savoir وعاد l'expérience. Le savoir ملي كيجي من القرايه، و l'expérience كتجي من كل نهار. خاصك تحك في الضوء. Exact. حيت بعض المنتقدين في les réseaux sociaux كيقول لك بانه الاغلبية ديال الناس اللي كيخدموا في اونلاين كيبغيو يمشيو يعني كيمشيو les réseaux sociaux، ياك؟ كيكريو page انستغرام وكيبقى يدير des reels وفيديوهات بحال هكا في les réseaux sociaux باش يجمع واحد la communauté. Une fois كيجمع ديك ال community عنده وكتثق فيه، كيمشي كيبيع لهم الدور وال cours، حيت عارف انه البيع ديال الدورات ولا ديال ال cours كيربحو اكثر من مثلا داكشي اللي كيربح في ال domaine اللي هو خدام فيه. يعني بشكل عام، ماشي غير التداول، كاين بشكل عام، يعني في اي online business، يعني soit l'e-commerce، ال cash on delivery، ال dropshipping، كذا، كتلقى الاغلبية كيدير يا اما غادي يبيع service او لا غادي يبيع شي cours. شنو كتقول في هذه القضيه؟ هو شوف، حنايا en tant que traders، normalement traders، تنقول لك traders ماشي influenceur في انستغرام تيدير ال marketing ديال ال trading كيف ما قلت لك، داكشي ديال l'affiliation. En tant que ما كنحتاجوش اصلا واحد يجي يشري من عندنا واحد ال cours ولا واحد الدروس باش حنا نديرو فلوس. ولكن لا، بزاف دابا ولاو كيديروا الكورسز شوف. ديال ال trading. شوف، هو ماشي عيب تكون بحال قلتي mentor، يعني تبيع داكشي اللي تعلمتيه انت من ال trading، ولكن من عند من؟ سير شوف شنو دار في حياته، سير شوف شنو قرا. ماشي كتلقاه باقي صغير، في âge صغير قد قدو، وتيبيع لك cours وتيبيع لك انستغرام والحياه. ما يمكنش، واش فهمتي؟ بغيتي تمشي تاخذ cours، سير عند واحد كبير عليك في l'âge وشوف شنو تي offrir وشوف parcours académique ديالو. شوف، راه كان pointer على هاد اللعيبه، ال parcours académique ضروري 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 تكون كتقرا على ال domaine، ماشي تكون expérience وخرجتي من ال domaine وانت صغير. واش فهمتي؟ ماشي عليك mais illogique. الواحد يخدم عقلو شي شويه، فهمتيني؟ راه illogique انك تلقى واحد باقي في les vingtaines ديالو وكتلقى حابس قرايه وداير les millions اللي تيبين في انستغرام والطوموبيلات وداكشي، c'est illogique، واش فهمتي؟ خاصك دوز مع parcours académique. هو داكشي راه كاين، ماشي ما كاينش، ولكن ça prend du temps. ما تنقولش لك انا شهر ولا شهرين ولا عام، راه سنين ديال التماره وسنين، كل نهار وانت فايق وكتشوف في ال marché وكتريدي، واش فهمتي؟ وعاد parcours académique. طيب. هذا ال parcours académique راه قلتها شحال من مرة حيتاش vraiment كنسطر عليها. طيب، بخصوص المنصات ديال التداول، كتلقى كاين مجموعة من المنصات ديال ال trading، كيجيو عند les influenceurs ولا مثلا كيجيو عند les podcasts et cetera، كيقول لي مثلا دير لي الاشهار ديال هذه المنصة هذه. كيكون الهدف ديال المنصة شنو هو؟ هو انك خصك تدخل، كيعطوك بعدا واحد الفلوس وهميين، بحال قلتي هما كيعلموك في وسط المنصة بهذوك demo. الفلوس، بهذوك اللي بال démo، ما يسمى بال démo، باش كتعلم et cetera، عاد من بعد كتولي كتدخل بفلوس حقيقيين اللي انت كتحطهم. واش فعلا هذه المنصات حقيقية في هذا شوف، المجال؟ هو كاين منصات كي offrيو هاد القضية ديال ال demo account، هي مزيانه تتعلم فيها في الاول كاع، مزيانه تتعلم فيها et en même temps ما مزياناش، وانا نعطيك الاسباب و les pour les براحتك. مزيان الا كنتي كتحتاج، شوف، trading عندنا فيه جوج حوايج، عندنا les analyses وعندنا واحد le côté اخر اللي كيتسمى côté psychique أو ولا psychologique. نفسية نفسي. التداول. نفسية المتداول. اي، نتايا ملي غادي نعطيك compte démo وتعلم trading، analyse technique ولا analyse fondamentale وكلشي ما تعلم ليه، غتحط trading plan ديالك، غتبيع ولا غادي تشري. هذاك trading plan ديالك الا كان زعما يمشي يضرب لك مثلا take profit ديالك مثلا، راه كيف ما غادي تحل trade في compte réel كيف ما غادي تحلها في compte démo، ça change rien. الثمن ديال الذهب، ce que ça change وهو نفسيه. النفسيه. ديك الساعة كتكون حاط فلوس. انت هذيك الساعة فلوسك مربي عليهم الكبده، انت عارف compte démo ماشي فلوسك، خسرتي ربحتي ça change rien، كتعلم. ولكن ملي كتحط فلوسك كتشوف راسك في الناقص ولا في الزائد، انت هي كيفاش كتاخذ دوك les décisions ديالك، واش غادي تحل trade وتبان لك كيف واحد الناقص صغير، تخاف تسد، تقول عرفتي شنو، صافي نسدها نخرج، ومن بعد تمشي لك في الربح، ولا مثلا تكون في خسارة وتقول عرفتي شنو، وبلاتي نكبر stop loss ديالي شي شويه، راه غادي يرجع ليا ال marché، كتصدق خاسر بزاف. هادشي كامل متعلق بالنفسيه، حيت حنايا en tant qu'être humain اكثر حاجة متعلقين بها هو جيبنا. يعني هاد المسالة ديال النفسية اثرت عليك انت شوية في اثرت عليا بزاف. شي نهار خسرتي فلوس بزاف و اثرت عليا بزاف. انا باقي كنعقل في 2020، انا نعاود لك على البدايات ديالي. خذ راحتك. انا يا سيدي في ال lycée كنت ديك الساعة الا كنسمع بال trading، وديك الساعة انا باقي عاقل، كنت en relation مع واحد البنت، راك عارف عقل الصغر. صافي، كنبقى ليها l'anniversaire شي سيمانه، وكيف ما قلت لك عقل الصغار، فهمتي، كتبغي تبين عندك الفلوس، عياقه. صافي، كنت جامع واحد البركة باش انني نمشي نشري لها cadeau. ديك الساعة كنت سالي في انستغرام واحد شي 5 jours ولا 6 jours قبل، كنت سالي في انستغرام، تيبان لي واحد ال trader تيقول لهم auto-copie. قلت عرفتي شنو، ارا ندخل معاه نربح فلوس في هاد ال5 ايام هادي، نشريهم ومشي نشري ليها cadeau احسن من هذاك ال cadeau اللي كان درت في بالي. كما قلت لك، فهمتيني، عقل الصغير وبغيت عياقه. حطيت فلوس، النهار الاول ربحت، النهار الثاني ربحت، النهار الثالث كنفيق ربنا خلقتنا، مشاو فلوس ال cadeau. كامل. مشاو كاملين. صافي، 0 دولار في ال compte. صافي، ديك الساعات فهمتيني كتشوف مشاو بعدا واحد الوعود كنت عاطيها et tout. صافي، من بعد وصلني، المهم شرحت لها la situation، و كانت قالت لي واحد ال message اللي plus ou moins حقراتني به. وراك عارف حنا، فهمتي، الراجل راه كلشي الا تحقرو. صافي، هي هذيك. ديك الساعة بديت décidيت باش انني ندخل لهاد ال domaine هذا ون prouver راسي فيه ونعرف راسي، بحال قلتي نبين، mais en même temps نبين لراسي، بحال قلتي انتقام لنفسي، فهمتي. في الاول راه داز صعيب، داز صعيب غير من niveau psychologique، اما التكنيك، التكنيك خاصة مع القراية اللي تنقرا دابا حاليا et tout، ال technique فهمتيني ما تعذبتش فيه بزاف كثر ما تعذبت psychologique، حيتاش حنايا راه معروفين، فهمتيني، الانسان راه انسان طماع. كتربح واحد النهار كتقول صافي اليوم نهاري، كتبقى trader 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 over trader. والسبب الخسارة هو انك كتطمع اكثر ولا حيت ما كيكونوش عندك معطيات وافيه باش انك تاخذ داك لا، هو ديك الطمع. ال trade. هو الطمع. اما شوف، ال trade تقدر تاخذها في اي وقيته، ولكن كتولي كتدخل في واحد le rythme ديال اي trade خصني ناخذها. وفي هذيك اي trade خاصك تاخذها. يعني الزربه حتى هي بعض الخطرات كتخرج على المتداول، خاصو حتى تكون عنده المعطيات كاملين. تكون معطيات كاملين وتكون sûr من هذاك ال setup اللي غادي دير، حيت ملي كتولي كتاخذ اي trade في اي setup ماشي راه عندك واحد النسبة ديال 90% تخسر. 90% ديال هذوك les setups كاع اللي كتاخذ راه خاسرين و10% اللي مربوحين. Du coup خاصك تسنى l'opportunité و عاد تحل ال trade ديالك وتكون كت analyser مزيان وتشوف شنو عندك في المعطيات. صافي، هي هذيك. خرج عليا الطمع. باش خرج ليا الطمع، انا باقي كنعقل في 2020. باش نفهمك، راه من 2018 حتى 2020 راه كنت كن trader وكنحل les comptes، ولكن كندوز بهم مده ديال واحد 2 semaines، un mois كاع maximum، صافي كيمشيو. اي بهاد القضية ديال الطمع، واكثر حاجة اللي رباتني في الطمع وهو في 2020 كنت ديك الساعة بدات compte réel ديالي et tout، كن trader، جمعت واحد ال capital ديال 65 مليون. هذيك 65 مليون انا باقي كنعقل كانت عندي في l'âge واحد شي 20 ans ولا 19. هذاك ال capital ديال 65 مليون، صافي انت راك عارف 19 عام عندك capital 65 مليون، كتولي كتفكر في بزاف د الحوايج غادي ديرهم، كيتحل لك مخك على بزاف د الحوايج. بين ليلة وضحاها ما كنتش داير les stop loss ديالي et tout. في واحد اللي كنت حلهم بهذا ب lot size كبر من normalement خاصني نحل في ال compte ديالي. المهم كنت م risqué. فقت مع 7 الصباح. مشات 65 مليون. مشات في 7 السوايع، اغلى ليلة في حياتي. صافي، ديك الساعة دخلت في واحد la dépression اللي كبيره. حيت بقيتي كتخيل ديك 65 مليون شنو غادي دير. عقلك مشى مع مشى في les investissements. دخلت تقلب على في جوجل ودير هادي وتفعل هادي، فهمتيني؟ بين صافي ليلة وحده خرجت عليك. كتشوف كاع داكشي اللي خدمتي عليه 6 شهور ديال تفيق الصباح بكري وتشوف ال news وتقرا. والمشكل انت اللي درتيه. المشكل اللي درتو طمع. صافي، من موراه حبست trading واحد المده، ترجعت لندن normalement وخدمت واحد الخدمة اللي فهمتيني عاديه. باش تجمع راس المال عاوتاني. باش نجمع. صراحة ما كنت اصلا باغي نعاود ندخل، mais داكشي اللي كنت كنقرا ديك الساعات في licence ديالي كانت عنده علاقة بال business management and finance. Du coup كنت ديما تنبقى نقرا عليه. فهمتي؟ صافي قلت عرفتي شنو، شفت انا اصلا واحد المنظر في الخدمة ديالي اللي كنت خدام في لندن في الاول part time job. صافي بقيت كنقول فين هو داك الانتقام اللي كنتي دايرو في داك عقل الصغر اللي القصة اللي عاودت لك. صافي، après جمعت عاوتاني راس المال ومن تما الحمد لله حتى لدابا profitable. كرسالة اخيرة للناس اللي يلاه بغاو يبداو التداول، حنا مؤخرا حتى في الناس ديال الناس اللي كيديروا الدورات et cetera، كنلقاو المنخرطين في دوك الدورات، كتلقى مثلا مرا كبيرة عندها مثلا واحد 60 عام، كتلقى واحد عنده 45 عام، 30 عام وكذا. كي نقدر نقولوا انه كيوهموا باش انه غادي يربح فلوس هكاك، علاش كيمشي كيخلص ديك الدوره. اي واحد باغي يبدا هذا المجال هذا، واش هو مجال صعيب بعدا بالنسبة لهم؟ يعني حتى الفئة العمرية مثلا الناس اللي عندهم 40 عام، 50 عام، 60 عام، واش غادي يقدروا نيت فعلا غيربحوا منه الفلوس ولا لا؟ كنصيحه يعني الناس اللي يلاه بغاو يبداو في ال domaine ديال التداول. هو شوف، ال domaine ديال التداول خصنا نعرفو فيه ال risque فحال اي domaine اخر. عرفتي شحال المشروع عندك ال risque انك داك المشروع غادي يكون مربح، كيكون عندك risque انك داك المشروع غادي يكون خاسر. هادشي خاصك دير ليه قبل ما تبدا، خاصك دير ليه قبل ما دير زعما المشروع، خاصك دير واحد l'analyse باش تشوف شحال تحط، شحال غادي يخرج لك. هادي première. فحال كتداول، باش انك تمشي تداول في ال marché، راه كندويو راه كتداول في ال marché، راه ماشي كتداول في كتمشي كتبيع الخضرة. راه قلتها شحال من مرة في الفيديو، parcours académique، تمشي université، راه هادوك فيديوهات ديال يوتيوب و تمشي تشري cours من عند هذا وهذا يعلمك وداك الشيء، ما حيت كتشوف في الاخر ان هذاك السيد اللي غادي يعلمك ما عندوش expérience اصلا هو في ال domaine اللي دخل ليه هادي 3 سنين ولا 4 كاع maximum 5 سنين، وماشي قرا ما والو. كاع هاد les traders هادو زعما كاين اللي تيبانوا لي انا في انستغرام، بلا ما نعمم، اللي تيبان ليا، زعما عارف que شلا واحد ما غاديش يعجبو هاد الهضرة هادي، ما عندوش parcours académique، وكيقولها حتى في story time ديالو مثلا انايا كيفاش. كيفاش بدا، راه ما كتلقاش عنده parcours académique. تعلمتوها في اليوتيوب. تعلم في يوتيوب ولا فهمتي دار هاد اللعيبة د l'affiliation، بانوا ليه فلوس في affiliation et tout. سير قرا على ال domaine، دير parcours académique ديال شتي. نعطيك مثال، هادوك اللي في البنكه راه des traders. اللي في البنكه في المغرب. لا، كيكون poste اصلا، déjà كيكون poste في la banque، كيكون trader. trader، انت كتعرفو ما كتعرفوش. ما كتعرفوش. خدام في trader une banque. راه هي هذيك اللي قلت لك قبيله، institutional traders، يعني تيخدموا في des banques كبار avec des commissions، ولكن ما كيداولش بوحدو ولا واش فهمتي. تيكونوا عندهم هذا الشيء اصلا، هاد les institutional traders تيكون déjà عندهم معطيات قبل، كيداولوا بفلوس كبار. فهمتي؟ فهمتك. وحنايا في هذوك الحويتات الصغيورين. يلا. يلا بادين. سير قرا على ال domaine، عرف les pour les contre ديالو، حيت شوف، ال trading راه كتريسكي فلوسك باش انك دير فلوس، راه كتريسكي فلوسك باش انك دير فلوس. يعني باش تريسكي فلوسك راه ماشي تحط فلوسك هباء منثورا، راه خاصك تحط فلوسك وتعرف فين تحطهم ووقتاش تبيع ووقتاش تشري وشنو اللي مخرجك وشنو اللي ما مخرجك. سير قرا على ال domaine، اهم حاجة سير تقرا على ال domaine، وماشي قراه في يوتيوب، parcours académique. تمشي l'université وغادي تقرا ال finance وغادي تشوف finance du marché. اهم حاجة بغيت نقولها وهو le respect ديال ال domaine، راه ما بقاش le respect ديال ال domaine. راه وليتي تقول بنادم trader تيشوفك نصاب. راه vraiment vraiment، كاع هذوك اللي في انستغرام تيبينوا ديك الحياة الرفاهية تيقول لك انا في 3 سنين درت، انا في عامين درت، دخل عندي groupe تيليجرام، copier les signals ديالي، راه وديروا وتفعلوا في حالي. كتبيع واحد الوهم، واحد الوهم اللي ما كاينش. راه بنادم قرا اعوام باش يوصل لواحد le niveau، انت كاع داك ال parcours اللي ضربو هذاك السيد انت كضربو في عام ولا عامين. زعما c'est décevant اننا نشوفوا هاد ال domaine هذا زعما في المغرب حاليا ولات عنده سمعه خايبه، وهو فحال اي domaine. زعما كنشوف طبيب، architecte، ingénieur، راه حتى trader راه domaine financier، فهمتي؟ ونتمناو يتنقى السوق. يا ربي امين، فمك للسما. داكشي اللي كاين، داكشي اللي كاين. تبارك الله عليك السي رضا. الله يبارك فيك. شكرا جزيلا على الوقت اللي عطيتينا، شكرا جزيلا ايضا على سعة الصدر. شكرا. نعاودوها مرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. كنتمناو اننا وضحنا للشباب، الفئة العمرية ولا اي واحد كيتفرج فينا، les clarifications اللي كاينين في هاد ال domaine. داكشي اللي كاين، تبارك الله عليك مرة. merci beaucoup حبيبي، شكرا. مرحبا.